كانت الأوضاع تبدو هادئة بمنطقة قس الناطف في اليوم 23 من شهر شعبان، ولكنه كان الهدوء الذي يسبق العاصفة. فجيش المسلمين كان قد اصطف أمام جيش الفرس، والذي اصطحب معه أفياله الضخمة للقتال. وقد وقف الجميع في ترقب وانتظار لما سيحدث في اللحظات التالية، وكان لسان حالهم يقول: ترى هل سيكون النصر من نصيبي اليوم؟ ولم يمض وقتا طويلا قبل معرفة الإجابة على هذا التساؤل، فما هي إلا لحظات قليلة حتى انطلقت شارة القتال واندفع كل طرف نحو عدوه. في اليوم 17 من شهر شعبان من العام 13 هجريا، كان أبو عبيد بن مسعود الثقفي يكتب انتصاره الثالث على الفرس في أقل من 10 أيام في موقعة بقسياثة. فقد استطاع بذكاء شديد أن يهاجم الجيوش الفارسية قبل أن تجتمع معا، ودمرها واحدة تلو الأخرى في الحال. ولكنه مع ذلك لم يستطع أن يقبض على جالونوس قائد الفرس، والذي فر سريعا من ميدان القتال تاركا وراءه جنوده أسرى للمسلمين. فلما عاد جالينوس إلى كيتسفون وقابل القائد العام للجيش الفارسي رستم فارغزاد، قابله الرجل مقابلة سيئة للغاية. فقد كان رستم في شدة الغضب من تخاذله أمام المسلمين، وحمله مسؤولية الهزيمة. ثم التفت رستم للحضور وقال: أي العجم أشد على العرب فيما ترون؟ فتعالت الأصوات قائلة: ذو الحاجب بهما جاذويه. وقد سمي ذا الحاجب لأنه كان يفرق حاجبيه تكبرا عندما ينظر لمن يحادثه. فأمر رستم بإحضاره في الحال، فلما أتى أمره على جيش الفرس الجديد، ووعده بتجهيزه بإمكانيات لم تتم من قبل في أي جيش واجه المسلمين. فقد كان رستم يريد بأن ينتصر على المسلمين بأي شكل في معركة تعيد هيبة حكومته وترفع الروح المعنوية لجيوشه وتعزز من ثقتها بنفسها. ولذلك فقد أمر رستم بإخراج راية فارس الشهيرة درفش كابيان وإعطائها لبهمن جاذوي هذه المرة. وقد كانت هذه الراية لا تخرج إلا مع ملوكهم وفي المعارك الحاسمة فقط. وقد كان يبلغ عرض الراية 8 أذرع وطولها حوالي 12 ذراع. وقام بإمداده ب9 من أفيالهم المدربة على القتال، ومنهم الفيل الأبيض أكبر الأفيال على الإطلاق، والأفيال السوداء من ورائه. وأنفق رستم الأموال وصنع الدروع حتى يقال بأنه كان هنالك 4000 جندي من ضمن الجيش يرتدي الدروع الحديدية، وكان يقودهم مردان شاه ابن بهمن. وقبل أن يستعد بهمن للمسير مع جيشه، قام رستم باستدعائه وأمره باصطحاب جالينوس معه في الجيش ووضعه في المقدمة، وأمره بضرب عنقه إن حاول الهروب مرة أخرى من القتال. فاستجاب له بهمن وبدأ بالمسير نحو الحيرة حيث كان يتواجد المسلمون. على الجانب الآخر كان أبو عبيد قد عاد للحيرة بعد يومين من الانتصار في بقسياثة، وكان يمني النفس بالراحة قليلا مع جيشه من عناء السفر والقتال المتتابع في تلك المدة الزمنية القصيرة. ولكن بعد 3 أيام من رجوعه وصلت إليه أخبار عاجلة بتحرك جيش لم يسبق له مثيل من كيتسفون عاصمة الفرس. وكان هذا الجيش متجها إلى حيث كان المسلمون يتواجدون في الحيرة. فقرر أبو عبيد سريعا أن يجمع الجيش الإسلامي ويخرج لقتالهم قبل أن يصلوا له. وبالفعل تقدمت القوات الإسلامية من مكانها حتى وصلت إلى منطقة بابل. ولكن قام أبو عبيد بعدها بتعديل وضع الجيش الإسلامي بعد سماعه باقتراب العدو منهم، وقرر بأن يجعل نهر الفرات بينه وبينهم. وبالفعل ما هي إلا ساعات قليلة حتى كان الجيش الفارسي يقف بقواته على شاطئ الفرات بقس الناطف، وعسكر في مكان يدعى بالمروحة نظرا لطبيعته الجغرافية. مكث أبو عبيد وقوات المسلمين على الضفة الأخرى من شاطئ الفرات في مقابلة الفرس، وقد كان بإمكان كل طرف رؤية معسكر الطرف الآخر. واهتز المسلمون لرؤية الأفيال الضخمة التي اصطحبها الفرس معهم في ذلك اليوم. وبينما كان أبو عبيد يستشير أصحابه ويضع معهم خطة المسلمين، تفاجأوا بوصول رسول من بهمن جاذويه يدعى مردان شاه الخصي. وقد كان هذا الرجل مشهورا بذكائه وسرعة التفكير. فقابله أبو عبيد وهو مع أصحابه واستمع لرسالته. فقال له مردان شاه: إن القائد يبلغك إما أن تعبروا إلينا وإما أن تدعونا نعبر إليكم. فقال المسلمون سريعا لأبي عبيد: لا تعبر يا أبا عبيد،
ننهاك عن العبور، كلهم فليعبروا. وكان من أشد الناس تمسكا بذلك الرأي هو صليط بن قيس، فقال له أبو عبيد: أيكون أجرأ على الموت منا؟ بل نعبر إليهم. فارتفعت أصوات المسلمين وناشدوه قائلين: إن العرب لم تلق مثل جنود فارس اليوم، وأنهم قد احتشدوا لنا واستقبلونا من العدة بما لم يلقنا أحد منهم، وقد نزلت منزلا لنا فيه مجال وملجأ ومرجع من فرة إلى كرة. فقال أبو عبيد: لا أفعل، جبنت والله يا صليط. فقال صليط: أنا والله أجرأ منك نفسا، ولكن قد أشرنا عليك بالرأي. فأشار عليه المثنى بأن يتم العبور بشكل مفاجئ حتى يباغت المسلمون الفرس ويسيطروا على أرض المعركة، ولكن أبا عبيد رفض ذلك الأمر أيضا. وكل ذلك كان يدور أمام رسول الفرس، والذي كان يتحدث العربية بطلاقة ويفهم ما يدور بين قادة المسلمين. ونسى أبو عبيد وصية عمر بن الخطاب رضي الله عنه عندما عينه قائدا على جيش المسلمين، فقد أخبره آنذاك أن يسمع لأصحاب رسول الله ويأخذ برأي الأغلبية، وأمره بأن يمسك لسانه ويحذر من أرض المكر والخداع. فأراد مردان شاه بأن يستغل ذلك الموقف لصالحه، وقال بكل مكر لأبي عبيد: إن أهل فارس قد عايروكم بالجبن. فازداد غضب أبو عبيد ورد رأي أصحابه وحلف: لا يعبرن الفرات ويذيقن الفرس ويلات سيوف المسلمين. فخرج رسول الفرس من الاجتماع ليبلغ قائده بقرار المسلمين، وكان على وجهه ابتسامة كانت تحمل الكثير من المعاني. في تلك الليلة جاءت امرأة أبي عبيد له وأخبرته بأنه قد رأت رؤيا في منامها أنها بمنطقة المروحة، وأن رجلا من السماء قد نزل بإناء فيه شراب من الجنة، فشرب منه أبو عبيد، ثم شرب منه ابنه جبر وسبعة من أهله كلهم من ثقيف. فتبسم أبو عبيد وقال: إنها الشهادة يا امرأة، فالحمد لله على رؤياك. ثم قبل جبينها وطلب منها العودة إلى فراشها حتى يكمل استعدادات المعركة في اليوم التالي. في صباح يوم 23 من شهر شعبان بدأت قوات المسلمين في إصلاح جسر متحرك قديم كان يعبر عليه أهل الحيرة إلى ضياعهم. فلما انتهوا من إصلاحه أمر أبو عبيد بعبور القوات إلى الضفة الأخرى حيث كان يتواجد الفرس. وفي هذه الأثناء كانت صفوف الفرس قد اجتمعت واصطفت جنبا إلى جنب في انتظار عبور المسلمين له، وقد وقفت القوات في الناحية الأوسع من أرض القتال، تاركا للمسلمين منزلا ضيق المذهب والمخرج حتى تضيع عليهم ميزة المناورة وحرية الحركة أثناء القتال، وتمنع عنهم أي مجال للكر أو الفر. وما أن انتهى عبور المسلمين إلى الضفة الأخرى حتى أدركوا جميعا المأزق الذي وضعوا أنفسهم به، ولم يمهلهم بهما جاذويه الفرصة. وفي الحال كانت أبواق الحرب قد انطلقت، واندفع الجميع نحو جيش المسلمين معلنا بداية القتال. رأى أبو عبيد صفوف الفرس تقبل على المسلمين بغزارة، فأراد أن ينقذ الموقف سريعا، فأمر كتيبة الفرسان أن تصطف وتعدو باتجاه العدو في الحال وتقوم بتعطيله حتى يعطي الفرصة لجنود المسلمين للاصطفاف والانتظام. فبدأ الفرسان بالفعل في تنفيذ أوامره، وانطلقوا جميعا على قلب رجل واحد نحو أعدائهم، ولكن لدهشتهم الشديدة وجدوا بأن الفرس قد قاموا بتحريك أفيالهم في مقدمة الجيش، وقد قاموا بتعليق أجراس حول رقابها لتصدر أصواتا ذات رنين عالي. ففزعت خيول المسلمين من ذلك المنظر واحتاجت من تلك الأصوات العالية، وبدأت تعدو في اتجاهات مختلفة من شدة الخوف. وكلما حاول الفرسان السيطرة عليها كانت تقاوم بشدة وتمتنع عن مواجهة الفيلة. وبدأت بعض الخيول في الاستدارة وانطلقت سريعا نحو صفوف المسلمين وأثارت الفوضى وعدم النظام بينهم، فاضطربت الصفوف وفقد الجميع تماسكهم في بداية المعركة. وقبل أن يحاول المسلمون استعادة ربطة جأشهم توقفت صفوف الفرس عن التقدم، وصاح بهما جاذويه وأمر بإطلاق الأسهم بغزارة على المسلمين بعدما أصبحوا في مرماهم. فانطلقت السهام من كل اتجاه بغزارة شديدة، وأصابت وقتلت العديد من صفوف المسلمين في ذلك اليوم. وكل ذلك كان يحدث ولم يكن أحدا من المسلمين قد التحم مع عدوه حتى هذه اللحظة. فغضب أبو عبيد بشدة وهو يرى الدمار الذي لحق بصفوف المسلمين، وأراد أن ينقذ ما يمكن إنقاذه، وعلم بأن سلاح الفرسان قد فقد فعاليته في المعركة وأنه لن يستطيع بأن يهجم به، ولذلك قد نزل من على فرسه وصاح في جيشه قائلا: يا رجال اتبعوني.
فترجل المسلمون من على خيولهم وهرولوا سريعا نحو جيش الفرس في شجاعة نادرة. فتفاجأ الفرس من ذلك المشهد وقاموا سريعا بترك الأقواس والتقطوا سيوفهم، وما هي إلا لحظات حتى كان الجميع قد التحم في قتال عنيف مع عدوه. رغم شجاعة المسلمين والتحامهم مع أعدائهم إلا أنها كانت معركة غير متكافئة من جميع النواحي، فالفرس كانوا يقاتلون بمشاتهم المدرعين وخيولهم المغطاة بنفس الدروع الحديدية، وفي مقدمة كل ذلك كانت الأفيال تسحق من تريد من الجيش، فكلما حاولت جماعة من المسلمين أن تكسب أرضا كانت الفيلة تحمل عليها وتلقيها بعيدا عن المكان. وأدرك أبو عبيد أنه إن أراد الانتصار فيجب عليهم أن يبيدوا سلاح الفيلة بأي شكل، فنادى في الرجال قائلا: يا رجال أحيطوا بها وقطعوا أحزمتها وارموا عنها أهلها. ثم كان أولهم في ذلك الأمر، فاندفع نحو أكبر الفيلة وتعلق به وسدد لحزامه ضربة أسقطت الهودج الذي كان فوقه، فكبر المسلمون وبدأوا جميعا في تقليده. ورغم نجاح البعض بالفعل في تنفيذ ما فعله قائد المسلمين إلا أن ذلك لم يغير من الأمر شيئا، وظلت الغلبة واضحة للفرس بسبب تفوق الفيلة. فأراد أبو عبيد أن يقتل الفيل الأبيض، ولكن أصحابه رأوا في ذلك مخاطرة كبيرة عليه وقالوا: إنا نخاف عليك. فقال لهم: إن ربي سينصرني، ولكن أخبروني هل هذا الفيل من مقتل؟ فأجابوه: إذا قطع خرطومه فهو يموت. فوقف وصاح في الناس قائلا: يا معشر الناس، إني حامل على هذا المخلوق، فإن قتلته وهزمت من حولي فأنا أميركم، وإن قتلت فأخي الحكم أميركم، فإن قتل فولدي وهب، فإن قتل فولدي مالك، فإن قتل فولدي جبر، فإن قتل فأبو القاسم، فإن قتل فعليكم بالمثنى. ثم انطلق هذا القائد الشجاع وهو يقول: يا لك من ذي أربع ما أكبرك، يا لك في يوم الوغى ما أنكرك، إني لعالم بالحسام مشفرك، وهالك وفي الهلاك لي درك. وانقض أبو عبيد على الفيل وحاول أن يسدد له الضربات بيمينه ويساره، وظل الفيل يتفاداه، ولكن إحدى الضربات أصابت خرطومه بشدة، فاهتاج الفيل الأبيض من شدة الألم وضرب أبو عبيد بخرطومه وألقاه على الأرض. وقبل أن يحاول القائد المسلم أن يقف من جديد كان الفيل قد تقدم نحوه ودهسه بأقدامه. رأى المسلمون أبا عبيد قتيلا تحت أقدام الفيل في مشهد بشع، فهبطت أنفس بعضهم وبدأوا في الفرار من أرض المعركة. وانتقل لواء المسلمين إلى أخيه فصارع لمقاتلة الفيل حتى أزاحه من مكانه، واجتر أشلاء أبا عبيد إلى المسلمين ولم يتركه للفرس. ثم عاد وحاول أن يقتل الفيل، ولكن الفيل قام بضربه ووطأ عليه بأقدامه تماما كما فعل مع أبي عبيد. فحمل اللواء وهب بن أبي عبيد وتقدم للقتال حتى سقط، وتتابع الرجال واحدا تلو الآخر كما سماهم قائد المسلمين قبل استشهاده، وسقطوا جميعا كما رأت امرأة أبي عبيد في رؤياها ليلة المعركة. وظل اللواء يتنقل بينهم حتى وصل إلى المثنى ابن حارثة. في تلك الأثناء كان المسلمون قد فزعوا لمقتل قادتهم، وبدأوا في الفرار من أرض المعركة وعبور الجسر إلى الناحية الأخرى. فرآهم أحد رجال ثقيف وكان يدعى عبد الله، فغلى الدم في عروقه واندفع سريعا نحو الجسر المتحرك، ووقف يمنع الناس من العبور ويقول: موتوا على ما مات عليه أمراؤكم أو تثفروا. فلم يعبأ به رجال المسلمين واستمروا في عبور الجسر. فقام عبد الله بتسديد الضربات بسيفه للحبال حتى قطع الجسر تماما ليمنع المسلمين من الفرار. فهلع الرجال وهم يرون جيش الفرس يقترب منهم، وبدأوا في الوثب داخل النهر وغرق منهم الكثير. فكان الوضع كارثيا بكل المقاييس على جيش المسلمين عندما تسلم المثنى بن حارثة راية الجيش، وكانت المسؤولية التي تقع عليه شديدة، ولكن لأنه كان ينتمي لمدرسة خالد بن الوليد العسكرية فقد كان رجل أفعال لا أقوال. ولذلك عندما رأى جيش الفرس يقترب بشدة ويضغط على جيش المسلمين لإغراقهم في النهر أدرك بأنه لابد أن يتصرف سريعا، فأمر بإحضار عروة بن مسعود أخو أبو عبيدة وقال له: انطلق إلى الجسر فقف عليه وحل بين العجم وبيني. ثم أمر بإحضار فارس شجاع من كل جماعة وأخبرهم أنهم سيقوموا بالمهمة الأصعب، ألا وهي الوقوف وقتال جيش الفرس وتعطيلهم قدر الإمكان حتى يستطيع المسلمون إصلاح الجسر
ليعبر الجميع عليه بسلام. فوقف فارس بني تميم عاصم بن عمرو، ووقف فارس بني عجل مذعور بن عدي، وفارس بني دبة الكلج الضبي، وفارس بني طيء عروة بن زيد، ووقف صليط بن قيس الأنصاري، وغيرهم من فرسان المسلمين وأنصار رسول الله عليه الصلاة والسلام من الأوس والخزرج. وكان المثنى بن حارثة على رأسهم يقودهم وينظمهم حتى انطلقوا جميعا لقتال الفرس. التحم المثنى ورجاله مع جيش الفرس وبادلوهم الضربات في بسالة وشجاعة نادرة، بينما كان المسلمون في الخلف يحاولون إصلاح الجسر. واكتست الأرض بالدماء، وسقط العديد من الفرس قتلى نتيجة لشدة القتال. وما أن تم إصلاح الجسر حتى تزاحم المسلمون عليه وبدأوا في التدافع، فصاح فيهم المثنى وهو يقاتل بصوت هادئ وجهوري لا ينعكس عليه هول الموقف، وقال: أيها الناس، أنا دونكم، فاعبروا على مهلكم ولا تدهشوا، فإنا لن نتحرك من مكاننا حتى نراكم من ذلك الجانب، فلا تغرقوا أنفسكم. واستمرت عملية الانسحاب بنجاح، وفرسان المسلمين يقاتلون الفرس بضراوة وهم يتراجعون ببطء نحو الجسر، حتى عبر أخيرا جيش المسلمين إلى الجانب الآخر. وكان آخر من استشهد من رجال المسلمين عند الجسر هو صليط بن قيس. انسحب المثنى بعده، وكان آخر الرجال بالميدان، وكان ينسحب بظهره وهو يقاتل الفرس. فجن جنود بهم الجاذويه وأراد إسقاطه قبل أن يعبر بسلام، فأمر أحد الرجال بقتله. واستطاع هذا الرجل أن يجرح المثنى برمحه، وتسبب في غرز إحدى حلقات درعه في جسده، ولكنه مع ذلك استطاع بأن يعبر الجسر، وقام بقطع الحبال فورا، وأسقط من كان عليه من الفرس في النهر. وبذلك المشهد انتهت معركة الجسر، وحقق الفرس انتصارهم الأول على جيش المسلمين. رغم انتصار الفرس في المعركة، إلا أن خسائرهم كانت شديدة، فحسب أغلب المصادر فقد خسر الفرس في ذلك اليوم 6000 مقاتل، ولم يحاول أحدهم أن يتتبع المسلمون بعد ذلك الانتصار نتيجة لما عانوه من إصابات، بينما استشهد من المسلمين ما يقرب من 4000 مقاتل ما بين غريق وقتيل، منهم 300 من قبيلة ثقيف وحدها. وهرب ما يقرب من 2000 مقاتل خلال المعركة، بينما ظل مع المثنى 3000 آخرين حتى نهاية القتال. وبعد عبوره بسلام إلى الجانب الآخر، التقى المثنى مع من هرب من المعركة، وانفض عنه رجال المدينة وقرروا العودة إليها، ولكن أكثرهم لم يستطع أن يعود إليها، وفضلوا الانسحاب إلى القرى المحيطة بها خوفا وخجلا من عار الهزيمة التي لحقت بهم. فكان كل ما تبقى مع المثنى هو 4000 رجل بالعراق، فقرر بأن ينسحب بهم إلى أوليس حتى يستطيع أن يكون بالقرب من الصحراء ويتواصل مع الخليفة. وبالفعل قام المثنى بإرسال الخبر إلى أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه، فبلغه الخبر وهو على المنبر يخطب في الناس، فبكى عمر رضي الله عنه وبكى معه المسلمون. ونظرا لأن كثيرا ممن خرج مع أبي عبيدة كان من أهل المدينة، فقد استشهد عدد كبير من الصحابة خاصة من الأوس والخزرج، نذكر منهم: تأثر عمر رضي الله عنه تأثرا شديدا بنتيجة تلك المعركة، وقد كان أهل المدينة أشداء على من فر منها، فعز ذلك عليه وقام في الناس وخطب: عباد الله، لا تجزعوا، اللهم إن كل مسلم في حل مني، أنا فئة كل مسلم، من لقى العدو فقطع بشيء من أمره فأنا له فئة. يرحم الله أبا عبيد، لو كان عبر فاعتصم بالخيف أو تحيز إلينا ولم يستقتل لكنا له فئة. فكان موقف أمير المؤمنين رضي الله عنه مشابه لموقف الرسول عليه الصلاة والسلام بعد عودة جيش المسلمين وانسحابهم بقيادة خالد بن الوليد بعد معركة مؤتة، حيث قال آنذاك: هم ليس بفرار ولكنهم كرار إن شاء الله. وكان ذلك هو الموقف بالمدينة. أما في كتسفون العاصمة الفارسية فقد انتشرت الاحتفالات بتحقيق الفرصة الانتصار الأول لهم على المسلمين على الرغم من الخسائر التي عانوا منها. وبارك رستم لبهم الجاذويه على شجاعته وأثنى عليه، وانغمس الجميع في الاحتفالات وهم لا يدرون أن الدماء العربية كانت تغلي لتلك الهزيمة في كل مكان. فما أن سمعت شبه الجزيرة العربية بما حل بأرض العراق حتى هب الرجال من كل مكان وصمموا على الانتقام من الفرس مهما كلف الأمر.